نقول حتى نقول هو يقول لك البلاد حتى نقول كيف راه عليها، دوك راه عليها، دوك راه عليها.